الله اكبر على المغرب، الله اكبر. شبيبة وحريمه عليك يا المغرب، راك عرفتي راسك فين جالس، وسط العديان، وسط العديان. جاب الله جيتي في الغرب ديال القارة، مزيان ملي جيتي في الغرب وجيتي بوحدك، منك للبحر منك للمحيط. اما يا حبيبي يا المغرب، راه ما فيش شي واحد ولا شي دولة كتحملك. علاش؟ حيت شي حد لما حملتيش يعني كيدك غيظك في قلبك، غيزينهم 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 يا المغرب. ضغطناهم ضغطناهم ضغطناهم. المهم حنا الرابع عالميا، ما ينساوهاش هادي. اما الكاس حنا اللي عطيناه ليكم خوفا على سلامة بلدنا من les cannibales، من وكالين لخوتهم وعلى الجالية اللي عندهم لهيه، خايفين عليهم. اما راه ما يدوش. وهادوك الفراعنة راكم مفرعنين، ما في يدكم حتى حاجة. هذاك حسام حسن راه مسكين طالقه حيت ما في يدوش، حسدوه. الكولاسه، تا شنو هي هاد الكولاسه؟ منين جبتوها؟ دابا ولات الكولاسه عندنا، ما عندناش الكولاسه دابا. سيروا الله يعطيكم عدل، راكم ضفادع وننشلوكم من الوحل اللي كنتو فيه، تونس والجزائر. هذيك الجزائر عالم بوحدو، حتى واحد فيهم ما عاقل، كلهم المهابيل، حتى واحد فيهم. ونصيحة، سيروا ديروا النضاضر، ديروا النضاضر. ايوا تنقولك يا المغرب، سير الله ينصرك، سير الله ينصرك على العديان. عملنا فينا هادو، قال لك على المسلمين المؤمنين المنافقين هادو. و نتمنى المغرب عمره ما يتحط ولا يحني الراس، وان شاء الله في 28 ما يشاركش. عمر الجهالة والمنافقين والمحسادة ما يدخلوا للمغرب. دابا الله يكون في عوان المغرب، جينا شي كارثة من عند هادوك اللي في الجنب واللي حداهم واللي في. حنا خاصنا ما نشوفوش في الشرق، شوفوا على الفوق، شوفوا ربي اوروبا. هادوك اللي جماجيمهم كاينين لهيه جالسين عندنا في الماء. حنا راه الشرفة، حنا كنبوسوا اليد، تربيه ملكية ماشي هي تربيه الجماجيم. وحده جالسة الله اكبر، سيري عقل بجدرك فينا هو بعدا. انتي مسلمة ولا مؤمنة ولا عربية كاع؟ وانت راه جدك سميتو روني، يا روني. واش بغيت نقول لكم يا العرب، راه ديك الكلمة اللي قالوها شحال هادي، اتفق العرب الا يتفقوا، راه عمركم ما غتفقوا، عمركم في حياتكم ما غتفقوا، لان الحسد والغل مالكم يا ضفادع، يا ضفادع الوحل. حنا بغينا نهزو بكم، قال لي عاند وما تحسدش. شفتوا المغرب كي داير، وسيروا نتوما ديروا في بلادكم. علاش كتحسدوا الناس؟ هادو على الجيران ديما، الجيران ديما الله يحفظ منهم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. شي العرب نادي المغرب، ما المغرب كي جاكم؟ راه ربي حافظه، ربي حافظ المغرب. تشبه كمار دايرين الرجولة، تا الرجولة سير ديرها في الملعب وديرها بالتربية والاخلاق، ماشي ديرها بالعنف. حتى حاجة ما كتجيب العنف، حنا عطينا ليهم فابور حفاظا على الكرامة. كل العالم كيهضر على المغرب، قلنا ما تحطوش راسكم مع الوحل، مع الضفادع. الضفادع بغيتو تهزوهم ترفعوا ليهم الشان بحال سيادهم. الساعة هما اللي عايش في المستنقع عايش في المستنقع، خلي بابا في المستنقع. بنتو لحقت دابا المغرب بحال غزة دايرين بها صحاب. المصالح. حتى ما بغى ينقذها. حنايا نعقد نوصلو روسنا، بلادنا غادا في الازدهار، ولادنا غاديين كلهم متربيين ومتخلقين، الا نتوما لا اخلاق لا تربيه لا زين. قال لي الزين يحشم على زين والخايب على هدى الله. سيروا الله يعطيكم العدل، حشمتو بينا وحشمتو بينا قدام حق الطرام فيكم، حق الله العظيم. ان شاء الله قريب الجيران راه دار ليه هوك غيجي يديه شير ليه بالصباح وتسنى شو تسميت كي شنقريحه. شنو هي شنقريحه؟ شريحة تبون.